مرحبا جايز ويلكم باك تو لوليا's channel. اليوم عملت هيدا اللوك فيكتوريا سيكريت، اخذته من الرانوي وطبقت لكم اياه كله. كتير هين وفيكم حتى تعملوه بالنهارات. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وما تنسوا تعملوا لايك لهيدا الفيديو. اكشلي حانطركم لثانية كرمال تعملوا لايك. عملته ولا بعد؟ وما تنسوا تعملوا لي كمان سبسكرايب على ماي يوتيوب شانل. كفوا احضروا هيدا الفيديو. اذا عندكم غير تعليق اكيد اكتبوه بالكومنت بوكس. حيلا اسئله اني فيديوز حابين تشوفون انا رح اعملهم اكيد اكتبوا. وبلا كتر حكي let's start with this makeup. رح نبلش بفيكتوريا سيكريت تنتد ليب بالم كرمال نحضر شوي شفايفنا كرمال يكونوا مويسترايزد اكتر. على فكرة كتير حلو هيدا الحمرة لأنه بتحسسكم إنه شفافكم هيك عم بيكبروا، وهيدا الشي اللي بدنا إياه. أوكي رح أحط شوي ما كتير. أوكي وتاني ستيب يلي هي رح أحط مويسترايزر. أنا بعوز كلينيك وفيه SPF 20 كتير مهم انه بكل البرودكتس على القليل او اذا البرودكت ما كان عنده SPF اشتروا افان او anything that has or contains SPF. ودايما المويسترايزر او شو ما تحطوا كريم بتحطوه بدايركشن لفوق. اوكي من بعد ما حطيت المويسترايزر رح عوز نيكس برايمر. رح رش شوي على وجهي كرمال يضاين اكتر الميك اب. وهلا الستيب الثانيه رح عوز ايدي كرمال حط الفاونديشن كرمال يبين ناتشرال اكتر ومتناسق. اكيد غسلوا ايديكم قبل ما تحطوهم على وشكم. ورح عوز الأستي لودر فاونديشن لانه فول كفرج بس بذات الوقت فيري ناتشرال، ما ببين انه حاطين كتير فاونديشن. اوكي من بعد ما حطيت الفاونديشن بايديا كرمال تو بلند ات مور، اذا في اكساس لاقدر شيله رح عوز البيوتي بلندر ورح طبطبها على وجهي كله. وهلا رح نحط كونسيلر من كيكو، انا بحط رقم 05. اوكي رح نحطه على العيون هون شوي كرمال نغطي السواد، وهون رح احط شوي على المنخار. كمان عوزوا اصبعكم تبع الرينج تبع الخاتم لانه هو اخف على العين، وكمان طبطبوا. جربوا اعملوا بلندنج قد ما فيكم. كمان من بعد ما خلصنا حطينا الكونسيلر باصابيعنا بنرجع بنقطع البيوتي بلندر. هيدي صغيره كرمال تسامى طرح صغار كرمال نثبته واذا في اكسس لا ينشال. ودايما طبطبوا الكونسيلر ما تمسحوا هيك لانه بجلغم وبيروح كل شي فاونديشن وكونسيلر كنتوا حاطينه. من بعد ما خلصنا الكونسيلر رح اعمل كونتورينج. رح عوز ميبيلين لانه كتير ناتشرال وهيدا اللوك اتس فيري ناتشرال مثل ما بتشوفون على الرانوي كانه ما حاطين ابدا ميك اب. رح علم الخدود تبعولاتي وهن عندهم الجو لاين كتير حاد فرح علم شوي من تحت. اوكي وهلا رح اعمل بلندنج بسيجما رقم F05.
ارجع اخد اسنس تجي هيك شكلها. كرمال فرجة انه انا عندي جو لاين كتير حاد. ما عندي، بس بالكونتورينج بيساعد هيدا الشيء انه نقدر نرسمه. رح عوز الهايلايت تبع نيكس لانه كتير ناتشرال بيجي على البشره، وهي الميك اب اللي بنشوفه على المودلز بفيكتوريا سيكريت كانهم منهم حاطين شيء، بس بذات الوقت في جلو على وجههم. سو رح مرقه شوي على ايدي، ياخد من هون وحط على عيني على عظمة العين واطلع شوي سي. رح احط شوي على المنخار وعلى الشفاف كرمال يبينوا شوي اكبر. مثل ما شفنا في جلو على وجهي، بس it's very natural. هلا رح ننتقل للعيون، والعيون تبعهم بيكونوا ترابي شوي جليتري. سو رح عوز الباليت من جيفنشي. رح عوز الكولرز اللي بيجي هيدا. where is it بس اوكي. رح عوز هيدا. من بعد ما حطينا الكولر اللي قلت لكم عنه، رح نرجع ناخد هيدا بيجي شوي اغمق. اوكي، ودايما بلشوا من زاوية العين اخرها، يعني من هون وطلعوا ان ارك. رح ارجع اخد بروفوك برقم 86 اسمه ديزايرد. رح اعلم على فوق الرموش تبعي، وبعدين رح ارجع اعمل سمادجينج ببرش بتجي هيك. انا كتير بروفيشنال سو بعمل هيك اخبار هلا the next step يلي هي بدنا نعوز هيدا كرمال الرموش تبعنا to be curled. بس انا عم باخد كل هدول الستبس من الرانوي، بس اذا بدكم الادفايس نصيحتي انه ما تعوزوا هيدا لانه بكسر الرموش. سو اذا بدكم تعوزوه بركي لمناسبه مش اكتر. من بعد ما عملنا لهم كيرلينج رح اخد الماسكارا ورح احط على رموشي. فيكم كمان ترجعوا تاخدوا من اللي على ستون اي شادوز. سو رح اخد شوي من هيدا. رح نحط شوي برونزر على وجهنا. سو رح عوز من ريمال 004 سان ستار هيدا ب NYX brush رقم 03. رح اعملها شيب 3. جيت الشيب لتاني مات. رح انتقل للحواجب، رح اعلمهم شوي، فكمان رح اخد NYX. فيكن تعوزوا بنفيت البنسل كتير منيح، انستازيا كمان كتير منيح، بس انا رح عوز نيكس لانه ديجا حواجب عرض. رح عوز من مارك جايكوبز كينك اند كيسز ب 504. بيجي الكالر تبعه بينك، فرح نحط شوي على الخدود. هلا رح شيل الليب بالم اللي حطيته.
رح عوز NYX اسمه لندن، بيجي لونه مثل لون الشفاف. ارجع بفيكتوريا سيكريت، ما بفتكر عندها رقم، بينكي. اوكي، حط شوي كرمال يلمع اكتر. من بعد ما خلصت الجلاس بس رح اقطع شوي هايلايت بمطارح اللي انا بدي اياهم. فور اكزامبل ميبي على دمعة العين شوي، وتحت الحاجب باصبعي كمان شوي. This was the look. I hope you guys enjoyed.